bienvenue dans la formation SIJ. Aujourd'hui غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش نصوبوا لابي. غادي ناخذوا كبراتيك. عندنا هاد لي سالاري هادو، عندنا احمد لا سيتوياسيون فاميليال ماريي نمبر دونفون واحد، سالير دو باز 2008.87، الغيت بلافوني هو 2007 حيت ما واصلش ل 6000. دونك الا كان فيه 6000 دونك غناخدو البلافون هو 6000 درهم. عندنا لو طو ديال لا سنساس 4.48، لامو 2.26، لا سي ام ار عندنا 3%، 3%. كاين اللي ما كتكونش عنده لا سي ام ار، حنا درناها كمثال. لي فري بروفيسيونيل 20%. هنا لو سالير نيت امبوزابل كيتسمى اللي هو هذا اللي كيتبازا عليه ليا، هو باش كنتبازاو باش كنحسبو ليا. غادي نشوفو كيفاش كنحسبوه. ليا غير حتى هو غادي نشوفو كيفاش كنحسبوه. لا ديدكسيون فاميليال هي لا نومبر دونفون هو اللي كيحدد لينا هاد لا ديدكسيون فاميليال. فوالا غادي نشوفو كلشي ان شاء الله ليا نات وكيفاش غادي نوصلو لو سالير نات. عندنا لو بروميي سالاري احمد، لا سيتياسيون فاميليال عنده اونفون واحد، لو سالير دو باز ديالو 2008. دونك غيبقى البلافون هو 2000، الغيت بلافوني هو 2008 حيت ما واصلش ما فيتش 6000 درهم. لا سنساس غادي ناخدو هاد السالير دو باز، كناخدو توجور السالير دو باز وغادي نضربوه في 4.48. هنا باردون بالنسبه لا سنساس 4.48 كناخدو الغيت بلافوني، ما كناخدوش السالير دو باز، كناخدو البلافون اللي هو ديال 6000 درهم، ما خصناش نفوتو 6000 درهم. هنايا خدينا 2008.87 غنضربوها في 4.48. ها هي باش تبان لكم مزيان، ها هي هو 4.48 كتعطينا 89.99 يعني قيس 90. فوالا دونك هي هادي دونك 90. لامو غادي ناخدو هاد السالير دو باز ماشي بغيت بلافوني هو 2008 في 2.26 غتعطينا 45. لا سي ام ار بحالها غناخدو 3% نضربوها في السالير دو باز، فوالا ما فيهاش بلافون. هادي عندنا لي فري بروفيسيونيل، لي فري بروفيسيونيل غنضربوها ناخدو لو سالير دو باز ونضربوه في 20%. فوالا باش تبان لكم مزيان، ها هو السالير دو باز فوا 20% اللي هي 0.2 كتعطينا 401.67. من بعد لو سالير نيت امبوزابل. هاد لو سالير نيت امبوزابل هو قلنا اللي كنتبازو عليه باش كنكالكيليو ليا، باش نحدو ليا. كيفاش كنحدوه؟ لو سالير نيت امبوزابل غادي نقصو منه، ناخدو لو سالير دو باز، ها هو دي 14، ها هي دي 14 لو سالير دو باز. غناخدو السالير دو باز غنقصو منه لا سنساس، غنقصو منه لامو، ونقصو منه لا سي ام ار، ونقصو منه لي فري بروفيسيونيل. دونك كتعطينا 1411.43. فوالا هاد لو سالاري عند ماغي وعنده نومبر دونفون واحد. دونك لا لوا تيقول الا كان عندك ان اونفون 30 درهم، عندك واحد زائد لا فام 30 درهم زائد 30 هي 60. دونك كتحط 60 نومبر دو ديديكسيون 60. فوالا ليا نات، هنا ليا نات كيعطينا زيرو. علاش زيرو؟ لان ما واصلش لا باز اللي هو 2500. دونك عندو موان من 2500 درهم. لو طو ديال ليار 0%،
غادي يدوير زيرو، دونك ما واصلش المينيموم اللي هو 2500 درهم، قل من 2500 درهم، دونك ما كيخلصش ليا، عندي ليا زيرو. دونك كيفاش حصلنا على لو سالير نات ديالو؟ هو هاد 2813 خدينا ناخدو السالير دونك غادي نقسم نهضر على 600 60,000 ما وصلش الديوان أقل من 2500 دفين، دونك كيخلص زيرو. هادو السلام هو وصلت الحيد من بلاصة من 60، الحيد من 45، الحيد من 60 إذن قلنا لياغ عنده زيرو، لأن عنده أقل من 2500 درهم، لو طو ديال الأبليكي ديال لياغ هي 0%، دونك ما غاديش يخلص لياغ. دونك لو سالير نات ديالو هو 1813.21. كيفاش حصلنا على هاد 1813.21؟ دونك باش تفهمو مزيان، هو لو سالير دو باز هذا
ناقص لا سي ان اس اس، غادي نقصو منو باردون دونك قلنا هو السالير دو باز ناقص غادي نقصو منو لا سي ان اس اس، نزيدو نقصو منو لامو، نقصو منو لا سي مير، نقصو منو اوكي صافي. دونك ما غاديش نقصو منو لي فري بروفيسيونيل. لي فري بروفيسيونيل كنستعملوها ملي كنبغيو نحدو ليا، دونك نديرو اوكي. دونك كتعطينا 1813.21. هذا بالنسبه للبرومي سالاري، سالير نات 1813.21. دونك دابا غنمشيو لخالد. خالد سيليباتير، نومبر دونفون زيرو، لو سالير دو باز ديالو 2344.46. الريت بلافوني دونك غيبقى هو 2344 لان ما فيهش 6000 درهم، ما وصلش 6000 درهم. لا سي ان اس اس هو 105.03، دونك لا مش واش كيقول لنا 4.48 في 2344.46. لامو 52.98، لا سيمير 70، لي فري بروفيسيونيل 468. لو سالير نات امبوزابل قلنا كيفاش كنحصلو عليه، هو كناخدو لو سالير دو باز، سالير دو باز غنقصو منو لا سي ان اس اس، نعاودو نقصو منو لامو، نقصو منو لا سيمير، نقصو منو لي فري بروفيسيونيل. لي فري بروفيسيونيل قلنا هو 20% في السالير دو باز، دونك لو سالير نات ديالو هو 2116.11. غادي نمشيو لمسيو سعيد لا ميم شوز، فوالا. غادي نمشيو لجواد. جواد ماغي عندو 2 زونفون، لو سالير دو باز ديالو هو 5196، دونك البلافون فريش بلافون غيبقى 5196. لا سي ان اس اس 232، لامو 117، لا سيمير 155، لي فري بروفيسيونيل 1039. نقولو سالير نت امبوزابل هو 3650. لياغ بروت هو 115. كيفاش حصلنا على هاد 115؟ غادي نشوفو كيفاش حصلنا عليها. دونك عندنا لو سالير دو باز ديالو هو 5196.03. الا شفنا في الباريم ديال لياغ، هذا الباريم ديال لياغ مونسيول، الا شفنا الباريم في هاد 5196 دونك كاينه هنا، فوالا. دونك لو طو ابليكي هي 30%، 30%. غادي دوير وغادي نقصو منها 1166.67. كيفاش حصلنا على هاد 115.07؟ دونك غادي نمشيو ناخدو السالير دو باز كيف قلنا هو هذا، باردون هو هذا، ناقص غادي نقصو منو لا سي ان اس اس، ونقصو منو لامو، ونقصو منو لا سي ام ار، ونقصو منو لي فري بروفيسيونيل، فوالا. بحال كيعطينا لو سالير نات امبوزابل هو 3650. دونك باردون كناخدو هنايا كناخدو لو سالير نات امبوزابل، دونك لو سالير نات امبوزابل هو 3650. دونك فين كاين هنايا؟ كاين هنا بين 2501 و 4166. دونك لو طو ابليكي طونو هو 10%، وغادي نقصو 250. دونك 3650 غادي نضربوها في 3650 غادي نضربوها في 10%، اللي هي 10%، بحال كتعطينا 865.06. غادي نقصو منها 250، غناخدو هاد المونطو هذا وغنقصو منو 250 لو 150. شحال تيعطينا؟ هو هذا 115، وهذا تيعطينا 115.07.
0.07. إذا وكيفاش حصلنا على لياغ نات اللي هو 25.07؟ هنا عندنا مسيو جواد ماري عنده 2 زونفون زائد لا فام هي 3، دونك 3 غنضربوها في 30 تعطينا 90. إذا غادي ناخدو هاد 115 هادي وغادي نحيدو منها 90. 115 نقصو منها نقصو منها 90 تعطينا 25.07 اللي هي هذه 25.6. اوكي، دونك هذا هو لياغ. دونك كيفاش حصلنا على الصالير نت اللي هو 4664.86؟ دونك غادي ناخدو لو سالير دو باس، نحيدو منو لا سنسس، نحيدو منو رامو، نحيدو منو لاسمير، نحيدو منو 25.07 باش غيعطينا 4664. فوالا ناخدو 4664. دابا غادي نمشيو لمسيو كريم، لا ميم شوز. دونك هذه هي لا ميثود كيفاش كنحددو لو سالير نت. دونك لا ميم شوز بور كريم بور كمال. نشوفو كريم باش نفهمو مزيان. عندنا لو سالير دو باز ديالو هو 10937.61. اذا فايت 6000 درهم، لو بروت بلافوني هو 6000 درهم، هو 6000 درهم. هنا كيفاش حصلنا على 268 بلاصه اساس؟ هو 6000 درهم فوا 4.48%، ماشي 10000 درهم، ماشي 10937 في 4.8، مي 6000 درهم. كناخدو هاد الصالير دو باز، الصالير دو باز بلافوني، ما كناخدوش البروت الصالير دو باز بروت. دونك كناخدو بلافوني اللي هو 6000 درهم باش تعطينا 268. فوالا لامو 247. لا سيميرا لا ميم شوز. لي فري بروفيسيونيل 20%. لو سالير نيت امبوزابل كيفاش حصلنا عليه؟ شرحنا الطريقه كيفاش حصلنا عليه. دونك لياغ بروت 1245. غنشوفو كيفاش حصلنا على لياغ 1254. عندنا لو سالير نيت امبوزابل هو 7900. غادي نشوفوها فين كاينه لو باريم 7905. دونك كاينه هنايا دونك اونتر 6000 و 15000. دونك لو طو ابليكي هي 34%. دونك كيفاش حصلنا عليه؟ غادي نشوفو كيفاش حصلنا عليه. دونك غادي ناخدو نسبريميو هادشي هذا، فوالا. دونك غادي ناخدو لو سالير اللي هو 7905. إذا غادي نشوفو كيفاش حصلنا على 1254.70. إذا عندنا لو سالير نيت امبوزابل هو 7905. غادي نشوفو فين كاينه هنا في لو باريم. قلنا هنا كاينه هنايا. دونك لو طو ابليكي 34%، 34%، وغادي نقصو اديدوير 1433. إذا غادي ناخدو 7905 فاصلة 97. غادي نضربوها غادي نضربوها في 34%، وغادي نقصو منها شحال؟ غادي نقصو منها
دونك غادي نقصوا منها 1433 فاصلة 33. فوالا دونك كتعطينا هي 1254. شفتو كيفاش حصلنا عليها؟ دونك 1254.70. دابا غادي نشوفو كيفاش حصلنا على ليار اللي هو 1134. هذا ليار غوت، يعني ليار غوت حصلنا عليه كيف وريناكم 1254. اذا 1254 هاد السالاري عنده 3 زونفون زائد لا فام ديالو، دونك بحال 4. دونك 4 3 34 120 درهم. اذا لو بلافون اللي ما خصكش تفوتو الماكسيموم هو 6 زونفون اللي هو 360، يعني ما خصكش تفوت 360. اذا 120 1254 غادي نقصو منها 120 غتعطينا 1134.70. فوالا دونك هذا هو ليار نيت. دونك السالير نيت هو 8958. هاي 8958. نمشيو لكمال. كمال ماغي 4 enfants. لو سالير دو باز ديالو 16861.61. دونك الفريت بلافوني هو 6000 درهم اللي غتابليك عليه لا سانسيس. دونك هنا 4.42 في 6000 درهم. كيف كتشوفوا بقات 268. دونك البلافون دونك الحساب ديالها باين. لامو 2.26 غادي نضربوها في 16.861. 16000 درهم 861. لا ميم شوز لا سالير لا لي فري بروفيسيونيل لو سالير نيت امبوزابل. دونك ليا بغيت كيفاش حصلنا عليه 3065. دونك لو سالير نيت هو 13000 عفوا و 205. دونك 13205 كاين هنا هذا الدرج. دونك لو طو ابليكي 34%. لا ميم شوز. دونك شفنا كيفاش حسبناها. دابا غادي نمشيو نشوفو كيفاش كنخلصو لا سانسيس، كيفاش كنقسموه. عندنا بالنسبه لا سانسيس لا بار سالاريال كيخلص لو سالاري الاجير كيخلص 4.48 على لا ماس سالاريال اللي هي 25.18 اللي هي كتبازا على البلافون. يعني كل سالاري ما خصوش يفوت 6000 درهم في البروت بلافون. اذا كناخذوا هاد لاصوم هذا باردون، كناخذوا هاد لاصوم هذا اللي هو 25018 غنضربوه في 4.48 كتعطينا 1120. فوالا 1120. بالنسبه لا بار باترونال دونك الباترون تيخلص عليك، دونك لامبلويور او مول الشركه كيخلص عليك هاد لي طو هادو. دونك هنا كناخذوا لو سالير دو باز نو بلافوني. دونك عندنا 40000 فوالا عندنا 40816. دونك هي اللي غنضربوها في 6.40% غتعطينا هاد لاصوم. هنا كناخدو 25%. 25% باردون كناخدو 25000 غنضربوها في 8.98 وكتعطينا هاد لاصوم. هنا غادي ناخدو دونك فقط في هاد لابارتي هي فين كناخدو لو سالير غيت بلافوني، اما لي زوطخ كناخدو لو سالير دو باز بروت. دونك 40817 غنضربوه ب 1.60. دونك هاد لاصوم هو كيخلص عليك الباترون. هاد لاصوم كتجمع هاد لاصوم مع هذا هو التوتال ديال لا سانسيس اللي كتخلص. دابا غادي نمشيو نشوفو لامون لا ميتويال امون. عندنا لا بار سالاريال الاجير تيخلص 2.26 يعني لو سالاري كيخلص 2.26% كتعطينا 922. لا بار باترونال كناخدو لو سالير بغيت السالير بغيت هو 40817 نضربوها في 4.11. دونك لا بار باترونال في لامو اسيغونس مالادي اوبليغاتوار كيخلص عليك 4.11 كتعطينا هاد لاصوم. اذا التوتال اللي جمعنا لا بار باترونال على بار سالاريال كتعطينا هاد لاصوم. اذا لومبلويور غيخلص عليك، الشركه غتخلص لا سانسيس غتخلص لامو هاد لاصوم
وغتخلص التوتال ديال لا سي ان اس هاد لاسيون. فوالا غنشوفو دابا البوردغو دو بيمون كيفاش كنحطو هاد لي توتال ديال لا سي ان اس وديال لامون. دونك غادي نشوفو البوردغو ديال بيمون هو هذا. فوالا دونك غادي نحسبوه، يعني غنعمرو البوردغو ديال بيمون اللي خصنا نخلصو به. دونك غادي ناخدو شحال عندنا 40,000. فوالا غادي ناخدو هنا دونك عندنا 40,817. هنا بريستاسيون سوسيال كتكون بلافوني. دونك هنا بريستاسيون سوسيال هي بحدها اللي كتكون بلافوني. غادي ناخدو هاد لاسوم هذا اللي هو 25,018. دونك غادي نكتبو هنا نمشيو ناخدو 25,018. فوالا كونطري كتعطينا اوتوماتيكمون التوتال عندنا 13. يعني لاسوم ديال 13 الصوالبين هي هادي، ها هي الا جمعتي هادي ها كتجمع هاد لاسوم هادي مع هادي كتعطينا 13 الصوالبين. يعني لا بار بارسونال زائد لا بار سالاريال اللي هي كتكون بلافوني كيف شفنا. فوالا عندنا هاد 1.6 ها هي اللي هي 1.6 كتمثل لينا لا تاكس سور لا فورماسيون بروفيسيونيل كتمشي للتكوين المهني اللي هي غادي ناخدو 40.18 اللي هي هادي على الصوم ديالها 653. إذا مونطون غلوبال دي فيرسمون هو هذا. عندنا توتال دي كوتيزاسيون فيرسي ديال بريستاسيون الوكاسيون فاميال، وعندنا بريستاسيون سوسيال اللي جمعنا لا الصوم ديالهم كيعطينا 5,979. لا تاكس سور لا فورماسيون بروفيسيونيل هي هاد لا الصوم هذا 653. دونك كنجمعو هاد لا الصوم مع هذا كيعطينا 6,632. غادي نمشيو للبوردغو ديال البيمون ديال لامون. عندنا بارتيسيباسيون امو كوتيزاسيون امو. دونك هنا هادي كناخدوها لا ميم شوز كناخدوها على البريت السالير بريت ماشي بلافوني نورمال. دونك غادي نديرو ناخدوها هو هذا. كيعطينا هاد لاسون كوتيزاسيون امو 4.52. دونك هذا هو البوردغو ديال البيمون ديال لا سي ان اس وكاين ديال لامون. دونك الشركه غادا تخلص 6,632 وغتخلص في لامون 1,885.96. دونك هذا هو البوردغو دو بيمون ديال البلاص. نتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم واستفدتوا معنا مزيان. الى عندكم شي تساؤل ولا اقتراح خليوه في الكومونتير. عجبك لا فيديو بارطاجيه باش الناس تستافد لي كونطابل ديبيتون اللي ما عارفينش كيفاش يحسبوا بلابي يستافدوا عفوا. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله في فيديوهات اخرين ان شاء الله حول لا كونطابيلتي جينيرال براتيك توجور براتيك بالنسبه لي كونطابل. دونك نتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم والسلام عليكم.